أوالي أوالي، بارك لي يا فجلة، قررت أتزوج الأسبوع الجاي. وأخيرا الله تاب عليك أحسن ما قضيتها سنجل وأغاني هاني شاكر. ولك لا، من يوم طالع حياتي كلها رومانس. خلاص يا حسطي، بدي أبيع كليتي وكليتك أخرى وأسرق لي هيك أبو 7 بنوك على 7 مصارف وأعيش بالحلال. أوف بدك تصير ابن حرام عشان تعيش بالحلال؟ طبعا، ما هو لو ما سرقت وما بعت وما نصبت كيف بدي أعدل بين نسواني كلهم يزم؟ ليش سيد راسي؟ كم واحدة ناوي تتجوز؟ كم واحدة بدي أتزوج 177 ألف لايك، وأعزم أهلهم الكومنتات عشان يشتركوا في القناة ويفعلوا زر الجرس أخرى ويتابعوني على الانستغرام عشان راح أعمل أغرب عرس بالعالم. بس معلمي هدول 177 ألف لايك كيف بدك تعدل بيناتهم؟ بسيطة يا زماني، ما بحب أظلم واحدة على حساب الثانية، تعرفني أنت يا زم، العدل ثم العدل، عشان هيك بدي أسكنهم كلهم بالشارع عشان ولا واحدة فيهم تزعل ونقعد نشحت سوا. يا مخرج بارك لي بشارة البداية هالساعات أنت، وخلونا نقطع كيك أغرب الأعراس في هذا الكوكب ابن الكندرة. يا ساتر نزل. حسب صحيفة اسمها ذا سن يا بربلوشن، انتشر خبر غريب عجيب هاليومين بزواج صبية بريطانية. هذه الصبية اسمها بيكي كوكس منداري كورن فليكس، وهذه الصبية مع الشناق اللي يغمضوا عيونهم عشان ما يحسدوها السعيات ويتقشفوا من الحزن. هذه الصبية يا بربلوشن اتزوجت سجادة. ما شاء الله يبعد عنهم العين والحسد يا معلمي. ولك انت ايش بالك انت حافظ مش فاهم؟ ولك انت شفت اصحاب ام فجلة قالوا لها الجملة لما اهلها زوجوها كندرة مثلك؟ اكيد لا، اكيد قالوا لها الله يعينها ويصبرها وياخذ بايدها على هالشبشب المقطع اللي تزوجته. طب كيف هاي بنت وتجوزت سجادة؟ ليش الانثى بتتجوز انثى؟ الله حالي هسه، ولك هالسعيات انت عم بتفكر بالتنوع الجنسي والذكر والانثى وما عم بتفكر انت انه هاي سجادة، ولك شقفة سجادة يا جحش، ولك انت يا كر هاي سجادة. وبعدين اصلا هي سمتها اسم ذكر، قال اسم جوزها السجادة مات. شوف اني راح احافظ عليك وراح اكنسك كل يوم وما راح اوقع عليك فحم الارجيله. رضيان تتزوج هالشقرة يا ابن المحظوظة؟ ولا كان دي سجادة يا تيس، ما بحكي. السيدة كورن فليكس والسيد مات السجاد. مبروك جحشنتكم، وبتقدري تحضني السجادة حضنتك القرود والسعادة. هش الشرشخ دموعي اللي مو باينات. لسه هالبارحة كنت يا مات السجاد عم تحبي قدامي، والله فرحت بيك. دراي كلين العريس عندي، كبرت يا ابني وتجوزت، بكره افرح بولادي. اي وتخلف لنا 4 دعاسات ولكم تسمي كبيرة فيهم على اسم امك، وعقبال بعد ما تجيب توم بنات طقم حمام، اي وتجيب لنا بعد موكيت يحمل اسمي ومن صفاتي وبترولي. اي والله ماني قادر امسك دموع الفرح اللي مو باينة. هش بس السجاد ما لهمش امان، احذري منهم يا عزيزتي، بكره يا بنتي الحلال بيخونك مع كنبايه وكرسي. هذا غير اذا السكر وقع حاله بحضن السجاد وتحرش فيه واغراء احلى الاغراءات، ولحقي عادي يا اختي على الخيانات. بس منيح من مهر الزواج كنت جايبيت له منظفات عشان تعتني فيه. ايوه يا عيني عليكي، واوعك تخلي عيونه جوعانه. كل يوم خميس شغلي هالشمعات والجو الرومانسي الفنتليكي هذا، والبسي له قميص نوم احمر هيك مرتب عشان تختلي فيه لمات على كيف كيوفك، وبعدها بتفاجئيه مفاجاه وبتجيبي مكنسة الكهرباء عشان تمارسي معه النظافة، ماشي؟ لأنه هذول السجاد إن قطعتيهم فترة بيشوفوا غيرك على السريع، صح لا؟ وأوعك ثم أوعك بالصيفية تقوم تحطيه على السقيفة، بعدين مشاعره اتجاهك بتموت. صيف شتاء خريف ربيع خليك بالك مفروش، ولا تطلع بكندرتك فوقه. ما بتعرفي ممكن يحط عينه على الكندرة ويترك. ما بتعرفي ممكن يحط عينه على الكندراء ويتركك. الله يخليكم لبعض، بس انتوا مثال للحب الصادق. شو شايفك عم تدعي لهم اكثر مني؟ ولا عم بشايرهم.
عم بشايرهم هذول اجانب متخلفين، عم بضحك عليهم. قال شو؟ قال هالبنت بلش حبها لهالسجاده قبل سنه، وظلوا اصحابها يقنعوها بانه شو مستحيل بكي، او ماي جاد توبشين شو لابيت لك هالسجاده، انتو لازم تتجوزوا. طبعا القردي هاي اللي اقنعتها بزواج السجاده كانت بس بدها تخلص منها عشان هي تنفرد بالساحه وتتجوز احلى شاب بالشله. ولك والله العظيم مش اشحش من السجاده غير بكي، ومش اشحش من بكي غير اصحابها يلي اقنعوها بالزواج، ومش اشحش من الكل غير هذا كاتب العدل هذا من داري رجل السجاده اللي كتب كتابهم. طبعا يا الربع قبل وصول النيزك بشويه الناس انضرب مخها الطشي، تحس انه بترولنا وثرواتنا ما يكفي لعلاج الحالات السجاديه هذه. فوكس ولك يا اخوث، انتم معلمي من كل عقلكم صدقين؟ هاد اعلان سائل تنظيف للسجاد وعم يضحكوا علينا. وش قلت؟ والله قول والله افاجاتني يا ابو فجله، والله انسعقت أميت زرعت مخ بجمجمتك وصاير تقعد تفكر وتحلل البين اللي يفكسك فكس يا السقيطة. بس إذا هذا إعلان يا ملعون الوالدين، في آلاف الحالات الثانية صاير بيها زواج بزورة وخاسية وغريبة وطشي وما لها إعلانات. لدي السقيطة مثلا الأخت هذه اسمها وش لولو جميماه، والله ما أدري هذا اسم ولا باسورد إيميل. هش. المهم هذه الويب سايت البشري كبرت بالعمر وهرشت وكحكحت، وتاري الاهل الاجانب اضرب من الاهل العرب، كلهم صاروا يقولوا لها يا بنتي كبرتين بالعمر، يا بنتي نخاف عليك تعنسي، ويسولفون على راسها عشان تتجوز وتجيب اولاد. راحت الاخت لبست فستان وعملت حفله يا حليلها، وعزمت عليه الكل يا حليلها، وذبيها تعلن الزواج من يا حليل، من شرشف ولا مخده؟ هش يا حليلها. لا يا السقيطه، هذه اللي بنيه البزره اتجوزت من نفسها، هذه ما تحب نفسها الا شويه. هذا اللي عندها طق من طراميق مخها، في حد يتجوز من نفسه؟ هذا كيف باكر وده يعني وده هذا اللي كيف انه يعني على القليله بكي هذه على يوم الخميس معها سجاده تلفها تسهارة جبنا العيد، بس هذه منول لي معها منول. بترضى يا معلمي تتزوج حالك؟ برضه طبعا. بترضي يا حاله تتزوجيه؟ لا طبعا، بدي اياه بالاول يخفف عصبيه ويبطل يتعرف على ناس تخوزقني ويحس فيه شوي. شو يا معلمي راح تصير بني ادم وتبطل تصعب خوازيق على حالك؟ لا بوعد نفسي باني انتبه قبل اي موقف فيه خوازيق وما راح اعذبها ابدا. شو يا نفسه راضي هيك؟ خلص رضيان رضيت. طيب قولي معي زوجتني نفسي. ألفين مبروك. مبروك يا أنا مبروك. قبل نفسك. شو قلت؟ أقبل نفسي؟ كيف بدي أقبل نفسي؟ أنا أبغى طريقك أنت عسايات أخلي الشحاطة قبل شي لطيفة تقبل. كيف قبل نفسي؟ هاي يعني تقريبا مضروب مخ البشرية، وصار ودنا بفلوسنا وثرواتنا نشتري بيها. والله اشتري 55,000 نيزك ينزعون مسانا، يطسون صباحنا، يدقون مناخيرنا، يلعنون بفطاس والدينا، يقصون الارض قص لنا فوق كل هالاعراس هذه. وبعد عندنا هذه الهندية قال رئيس قبيلتها مسميها المنحوسة ومانعها تتزوج ريال مثلي، وهيج قال من طقوس قبيلتهم دفع الشر. وشلون دفعون الشر يا افري ربع لوشن؟ زوجونها من كلب احسن من ابو فجله، وجل كلب مع افراد اسرته ورقصون بعد سلو. كان الجو رومانسي ويتلولحون ويتسرمحون، واني لحديت هسه ما لقيت كلبه ترضى بيني. هلو ها يا سكرتيري، الله ياخذك يا السقيطة. الكل بالمسلسلات عندهم سكرتيرة، الا اني عندي ذكر اخرس يا البزر البين يطسك طس. نزل لي على كل الجرايد بالسوشيال ميديا وبرنامج صفر بعد. الشيخ كاش رجل ثري جدا يبحث عن عروسة بشة او سلحفاة او حتى هافعة، كون نص النسوان صايرين افاعي. نعم يا سكرتير السقيطة، للزواج منها في اسرع وقت ممكن، لانه ملتخم ومتقشف وملتعن والديه من السنقلة. ما عندي
عندي سكرتير والله لا اجيب سجاده سكرتير، حدا طشي عنده سكرتير، اتزوج التليفون هذا كله ذكوره، وش اتزوج من النظاره هذه. معناها يا شيخ كاش انت عم تستعجل او لسه ما شفت العروس الاجمل، العروس الوحيده اللي بالكوكب ما بتنكد، لا بتحكي ولا بتوكل ولا بتضايقه. رحبوا معي يا بربلوشن بالعروس الدميه. هذا البريطاني لاعب كمال اجسام، على كثر ما هو ماخذ بروتينات وهرمونات ما ظل في بنت بتتحمل يوم الخميس معه. هذا تحليل الشخصي طبعا، قاعد بفتي من راسي، مش هيك مكتوب بالخبر. وبعد علاقة دامت 8 شهور اخونا يوري رح يتجوز الدمية مارجو. انت وبشني ما احلاها، شوف جسمها، شوف ولك احلى من جسم ام فجلة. اخرس ولا لا تظلم مرتي، لسه ما فرجتك اياه بقميص النوم تاخذ العقل. هلو اسمع يا سكرتير السقيطة، الغيلي طلبية الحيوانات والجريدة، خلاص وصيلي على حريم مثل هذه اللي دزيت اياها بالواتساب. اي اريد وحدها مارجو ووحدها مانجو ووحدها كاجو بعد، والرابعة شالي. لا يا السقيطة، هذه الرابعة انسانة عادية ما هي دمية، عشان الواحد يلاقي قدامها انسانة تسولف وياه وتنكد عليه بعد وتقرفها عيشته. وش اي عشان يضطر يهرب للدمى ويحس بقيمتهم. هي يا سكرتيري. شو بدي احكي لكم مثلا؟ شو الهدف من هذا الفيديو؟ الزواج من السجاد غلط؟ الزواج من النفس أنانية؟ ولا الزواج من الكلب إجنان وهبل؟ لأول مرة بقولها. طفي لي الموسيقى المؤثرة وتعال يا صح اللالة. تعال، أنا طالع من هذا البرنامج، أنا طالع أعمل طريقة التكاثر مع الدمى، اعتزل البشرية كلها. انا من زمان مستني هاللحظة يا هوسي، من اول ما شفتك اعجبت فيك. والسلام علينا وعليكم وعلى السجاد وعلى الاثاث وعلى الكلاب وعلى امشي انقلع يا ابو الاحمر، امشي. لاول مرة بينكحش ابو الاحمر وبكون اني افخم منه. ما هو هيك احداث هبلة ما بيلبق لها غير واحد اهبل مثلي. المهم يا بربلوشن راح اختار اسرع 177 الف لايك بيجيني منكم ذكور واناث للزواج. ولا تنسوا تجيبوا اهاليكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس وكتابة تعليقات مباركة وتهنئة الي ولعروسة السجاد. شو يا فجلة بدك تفرجينا فجلة بقميص النوم ولا شو؟ نزل اشارة النهاية مخرج.